السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو خاص بلا كونطابيلتي جينيرال ديال السيمستر 2 والدرس ديال لي ريغلومون لي شيك اي لي في دو كوميرس. دونك هنايا غنخدمو واحد السيري ديكزيرسيس اللي غادي يكون فيه مجموعة من التمارين خاصين بلي شيك، يعني التريتمون ديال الشيك والتريتمون ديال لي زيفي دو كوميرس، يعني جميع لي كان اللي كاينين في لي في دو كوميرس. دونك ان شاء الله اليوم غادي يكون هو الابيزود الاول اللي غنحاول نخدمو فيه اكزيرسيس الاول. الاكزيرسيس الاول غيكون في التريتمون ديال الشيك. دونك بالنسبه للاكزيرسيس اللي عندنا، دونك عندنا exercice 1. L'entreprise X a effectué les opérations suivantes. Le 2.1, vente de marchandises au client Y, montant brut 60 000 dirhams, TVA 20%. Le 4.1, le client Y a réglé la facture comme suit: 12 000 dirhams en espèces, le reste par chèque bancaire numéro 1111. Le 7.1, l'entreprise X a présenté le chèque à l'encaissement. Le 9.1, l'entreprise X a reçu l'avis de crédit relatif à l'encaissement du chèque numéro 1, numéro 1111, commission bancaire 100 dirhams hors taxe, TVA 10%. Donc les questions, passer les écritures au journal de l'entreprise X et Y. Donc on dirait l'enregistrement chez l'entreprise X, il y a le fournisseur, l'entreprise Y ou le client Y, les rois, le client. Donc on va على بركة الله. دونك اول حاجه نبداو شي لو فورنيسور، نبداو بشي لو فورنيسور نديرو لا كونطابيليزاسيون ديالو. دونك عندنا شي لو فورنيسور، دونك نبداو اول حاجه الجورنال ديالنا. نبداو اول حاجه بلوبيراسيون ديال لو 2.1. دونك عندنا فون دو مارشانديز او كليون اكري، يعني غادي يكون عندنا مونطون بريت. دونك هنا فون دو مارشانديز كان اكريدي، يعني ملي كيكون الفونت اكريدي كنديبيتيو الكونت ديال الكليون و كنكريديتيو الكونت ديال فونت دو مارشانديز و كنكريديتيو اوسي الكونت ديال ايتا TVA فاكتوري. دونك هنا عندنا لو 34-21 كود ديالو 44-11 et 44-65. دونك هادي بالنسبه لوبيراسيون ديال بالنسبه لي مونطون. الفون دو مارشانديز غيدخل بالمونطون بريت، غيدخل بهذا المونطون بريت هذا اللي كتلاحظوا هنا اللي هو اللي غادي يكون هو 60 000 درهم. غنحسبو التيفيا، يعني 60 000 درهم نضربوها ب 20% غتعطينا 12000 درهم. يعني غادي يكون مونطون ديال الكليون هو تي سي اللي هو 72000 درهم المجموع ديالهم. دونك هادي بالنسبه لوبيراسيون ديال الاولى. بالنسبه لوبيراسيون ديال لو 4.1 لو كليون ا ريغلي كوم سوي. دونك غنديرو لو 4.1 يعني لو ريغلومون ديال هاد الكريدي هذا. Donc pour le règlement de ce crédit là, donc comme suit. Donc on débitio le compte de la caisse, le règlement comme suit. Donc 12000 dirhams en espèces, le reste par chèque bancaire. يعني on débitio le compte, on débitio le compte de la caisse. La caisse, donc on débitio le compte de la caisse, on débitio مع le compte ديال chèque en portefeuille, chèque en portefeuille وغنكريديتي الكونت ديال الكليون لان هذا ريغلومون. دونك هادشي اللي عندي بالنسبه لهاد لا فاكتور هادي. دونك بالنسبه لي كود لا كيس 51 سي كون بورتفوي 51 111 والكليون 34 21. بالنسبه للمونطون الكليون غيدخل ب 72000 درهم، نفس المونطون ديالو اللي كاين في الكليون. لا كيس عطاونا المونطون ديال لا كيس ها هو 10000 درهم. دونك غنجيو لا كيس
نديرو 12000 درهم في المونطون ديالو. وبالنسبه للشيك اون بورتفوي داك اللي باقي يعني 70000 درهم ناقص 12000 درهم يعني 60000 درهم ديال الشيك، يعني الريسيبسيون ديال الشيك. يعني ملي كيكون الريسيبسيون ديال الشيك كنديرو هذا الكونت ديال شيك اون بورتفوي في الدي بي. دابا نشوفو لوبيراسيون ديال لوبيراسيون السويفون هي لوبيراسيون ديال لو 7 1. لوبيراسيون ديال لو 7 1 هي كتشوفو هنايا لونتربريز اكس a présenté le chèque à l'encaissement. Donc la date ديالها هو le 7 1. نديرو chèque à l'encaissement في التي بي chèque à l'encaissement هذا هو الكونت اللي كنستعملو chèque à l'encaissement تي بي. وفي الكريدي كندير هذا الكونت ديال شيك اون بورتفوي، يعني هذا الشيك ما بقاش عندنا في البورتفوي ديال لونتربريز، مشى لونكيسمون اون بورتفوي دونك عندنا 51 الكود ديال هادي 51 112 51 1. بالنسبه للمونطون اللي كنديرو هو المونطون اللي عندنا في الشيك اللي هو 60000 درهم 60000 درهم. دونك بقات لينا لوبيراسيون الاخيره ديال لو 9 1. بالنسبه لوبيراسيون ديال لو 9 1 عندنا فيها كتلاحظوا هنا لو 9 1 l'entreprise a reçu l'avis de crédit relatif à l'encaissement du chèque numéro 11 commission bancaire 100 dirhams dévié 10%. دونك ملي كيكون عندنا لونكيسمون ديما لوبيراسيون ديال لونكيسمون ها لونجسترومون كونطابل ديالها شي لو فورنيسور كنديبيتي الكونت ديال لا بنك ومعاه سيرفيس بانكير الكود ديال سيرفيس بانكير ومعاه ايطا تيفيا récupérable sur charge. وفي الكريدي كنكريديتي الكونت ديال شيك ا لونكيسمون شيك ا لونكيسمون كونت ديال شيك ا لونكيسمون. دونك هادو هما لي زيكريتور كونطابل اللي كنديرو. دونك هنا دونك 51 41 الكود هنا 61 47 34 5 5 جوج وهادي 51 هي 12. بالنسبه شيك ا لونكيسمون كيدخل نفس المونطون ديالو اللي هي 60000 درهم. بالنسبه سيرفيس بانكير راه هما الكوميسيون بانكير اور تاكس يعني يدخل 100 درهم تي في 10% يعني كنشد الكوميسيون بانكير سيرفيس بانكير نضربو 10% كتعطيني 10 درهم. دونك لا بنك هو الفرق، لا بنك هو هاد 60000 درهم نقصو منها 110 يعني يبقى لينا تقريبا 59890. دونك هذا هو بالنسبه لا بنك. دونك نفس هاد لي زوبيراسيون غنكونطابيليزيهم شي لو كليون. دونك بور شي لو كليون الكليون ما معنيش هو بلونكيسمون داكشي ما معنيش به. دونك شي لو كليون غنديرو لوبيراسيون ديال لو 2 1 ديال فون دو مارشانديز و لوبيراسيون ليسونسيال بالنسبه ليه هي لوبيراسيون ديال لونكيسمون اللي غيجي واحد لا فيديو ديبي من لا بنك غيقول لك بان الشيك بانكير راه ديبيتي يعني ساهل راه باينه لي كريدو كونطابل يعني غنديبيتي هذا هنا غنديبيتي اشا دو مارشانديز في تي بي وغنكريديتي اشا دو مارشانديز مع ايطا تي في ريكوبيرابل سير شارج وعندي ديبيتي الكونت ديال فورنيسور. بالنسبه للريغلومون غادي نديبيتي الكونت ديال الفورنيسور وغنكريديتي الكونت ديال لاكيس والكونت ديال لا بنك يعني خلص هاد الشيك بانكير ديالو ولا هاد الشيء اللي كيتسالو با شيك بانكير او با واحد اون اسبيس. دونك نتمنى انكم استفدتم من هاد الاكسبليكاسيون. هادشي ساهل ان شاء الله. راح نحاول نزيد لكم دي زيكزيريس اكثر وقت ان شاء الله.